كلشي انتقد دياز بسبب ديك الغلطة اللي دار في الماتش ديال هايتي. كما كتشوفوا الماتش ديال هايتي بسبابو تماركا البيت الثاني، كره لحالي السيباري بالراس، بلاصة ما يشدها هو ويسبقها السيباري خلاها اللاعب ديال هايتي كونطراها، عطاها لصاحبو جبد عليها ماركا البيت الثاني. والماتش كله هو كيدير في اخطاء تمريريه، وال passe اللي عطاه كيزقلو، يا كيتعطل في ال passe، يا كيبغي ال passe كيحيدوها ليه، يا كيتيري كيطيرها. خرج وهبي بواحد التصريح كيدافع عليه، دياز لاعب كبير ويملك جودة عالية في التمرير ويلعب في ريال مدريد وهو لاعب مهم للمنتخب ويعطينا ثقة في الملعب. عرفناه لاعب كبير وكيلعب في الريال، ولكن الواحد اللي كيضرك خاص ينفعك ماشي يضرك. كنا انتقدناه انتقاد بناء، لان داك الماتش والماتش الثاني خبص بزاف وخرج علينا في بزاف د الحوايج، خصوصا الماتش ديال هايتي بسبب تماركا البيت الثاني. يعني حنا راه ماشي سبيناه غير هكاك ولا عيرناه، حنا غير انتقدناه ونتمنى الخير. عطينا جوده مزيانه. وبلي.